هناك واقفين حوالي 5 دقائق يسولفون بيناتهم، وشلون شفته ومدري شنو، حكي صاير بيناتهم، تداول الحكي، ما يحسون الا هناك. اخر نقطة، هاي اخر نقطة اول ما جيت، النقطة الفاصلة بيننا وبين ابو علياء. اتصل ابو علياء، ابو علياء جاب الطريق وتقدم لابو علياء، صارت هاي نفس النقطة.